هنا حنديرو طاجين معدنوسيه. Alors واش عندنا هنا؟ عندنا viande hachée طيب بالبصل والملح وفلفل الكحل، هذا ما كان. دركا نجو نخلطو. عندنا نحطو ال viande hachée تاعنا، درت له تاني مرقه بيضاء بالدجاج والحميصه اللي يحب ي accompagner معاها. Alors واش عندنا؟ عندنا هنا la viande hachée تاعنا، عندنا المعدنوس. المعدنوس لازم quantité، المعدنوس ربطه صغيرة ولا نص ربطه كبيرة. Alors دوكا نديرو المرقه اللي طيبت فيها الدجاج، نديرو منها قيس غراف باش يجينا داخل مشمخ ما يجيش ناشف. عندنا شوية fromage râpé، اللي تحب ما ديرش ما ديرش فيه، واللي ما عندهاش ال râpé عندها تاع الحبات ولا fromage طري هذاك normal يجي فيه. الملح والفلفل الكحل ما زدتش parce que المرقه اللي زدتها تاع الدجاج déjà راهي فيها الملح والفلفل الكحل، واللحم طيبته ثاني بالملح والفلفل الكحل. نديرو la chapelure ماشي بزاف ثاني، غير هكذا زوج مغرفات تاع la chapelure. ودوكا نبداو نزيدو البيض. البيض مانيش عارفه على حساب البلاطو اللي حتحطو فيه، نحطو نخلطو ونشوفو. انا غادي الحبيبة الاولى نبدا ندير ربعه ونشوف. نخلطو هادو نشوفو est-ce que يسحق ولا لا. لا انا هنا ما يسحقش، هذا هو c'est bon، هذا هو. دوكا نجيب البلاطو اللي حنديرو فيه. هاوليك البلاطو اللي حندير فيه، راني حندير تاع الطين، درت له شوية زبدة ما يلصقليش. Voilà نديرو هكذا ندخلوه لل four حتى ينشف. Et voilà هنا هاوليك خدنا تحميره، ما يطولش هو فيها البيض كلشي طايب. انا قلت كما قلت لكم درت له مرقه بيضاء بالدجاج والحميصه، هايليك ما سقيتوش بزاف. هنا درتها à part parce que انا هاد الحوايج تاع ال four دائما ما يحبوهمش مشمخين بالمرقه. Alors دائما نحط الدجاج والحميصه والمرقه نحطها وحدها، اللي يحب يسقي يسقي. هذه هي المعدنوسيه تاعنا.